الرابعة عصرا في القاهرة، بانوراما النيل، تغطية إخبارية شاملة من قناة النيل للأخبار. مرحبا بكم. يترأس الرئيس عبد الفتاح السيسي الآن اجتماعا للمجلس الأعلى للقوات المسلحة. أكد الرئيس عبد الفتاح السيسي ونظيره الروسي فلاديمير بوتين خلال اتصال هاتفي اليوم على قوة ومتانة العلاقات الثنائية بين البلدين على الأصعدة والمجالات كافة، والتنويه إلى كونها علاقات تاريخية قوية وراسخة، وسيزداد تعزيزها في المرحلة القادمة التي ستشهد آفاقا جديدة للتعاون بين البلدين. وقال السفير علاء يوسف المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية إن الرئيس السيسي أعرب عن تفهم مصر وشعبها للألم الذي يستشعره الشعب الروسي الصديق جراء حدث سقوط الطائرة الروسية المنكوبة، منوها إلى التعاون الذي تبديه السلطات المصرية مع السلطات الروسية المعنية في كافة مراحل التحقيق والوقوف على كافة الملابسات والتفاصيل التي تحيط بهذا الحادث. وأضاف أن الرئيسين توافقا خلال الاتصال على ضرورة تعزيز التعاون الدولي في مواجهة الإرهاب، خاصة أن المرحلة الحالية تفرض أكثر من أي وقت مضى أهمية تضافر جهود البلدين معا من خلال مقاربة دولية شاملة تضمن اتخاذ إجراءات حاسمة ورادعة ضد قوى التطرف والإرهاب التي باتت تستهدف كافة دول العالم دون تفريق. وللمزيد من المتابعة انضم إلينا عبر الهاتف الدكتور سمير راغب، المحلل السياسي والاستراتيجي. دكتور، الرئيس السيسي أكد خلال اتصال هاتفي مع بوتين على قوة ومتانة العلاقات بين البلدين. هل ترى أن عمق العلاقات المصرية الروسية هو أكبر من أن تزعزعه أي حوادث عارضة؟ تحياتي لك يا دكتور علي، تحياتي للأستاذة غادة. شكرا يا فندم. العلاقات المصرية الروسية القنصلية بدت عام 1784، والعلاقات الدبلوماسية بدت 1943، والعلاقات العسكرية بدت 1956، وهذا يعكس بشكل واضح وبالأرقام مدى عمق تلك العلاقة. يعني تميزت العلاقة المصرية بالنضج الشديد، فمهما كان هناك خلاف لا يدفع الدولتين للاصطدام، بنيت العلاقة على الندية والاحترام المتبادل والمصالح المتبادلة، والدليل أننا انتصرنا في حروبنا بسلاح روسي. خضنا حرب الاستنزاف بسلاح روسي وانتصرنا وعبرنا بسلاح روسي، ورغم طرد الخبراء الروس إلى أن الروس استمروا في تقديم الدعم سواء ما تبقى من مرحلة الاستنزاف أو الحرب، ورغم انقطاع العلاقات وفتورها لفترة إلى أن الجانب الروسي ظل يقدم الدعم الفني والخبرات لما لدينا من أسلحة حتى عودة العلاقات مرة أخرى. كلمة الرئيس بتعكس تاريخ حقيقي، وبتأتي لترد على كل المشككين بأن ما صدر عن الجانب الروسي بخصوص سباق التحقيقات بالأمس أثر بأي شكل من الأشكال على العلاقات ما بين الدولتين. كما أكد الاتصال التليفوني على أن مصر على موقفها القانوني أن التحقيقات لم تنتهي، وأن من سيحدد نتائج التحقيقات هي اللجنة المكلفة وما سيصدر من النائب العام المصري طبقا للقانون الدولي. أهم نقطة في كلام الرئيس النهارده هي فكرة أن تسوية الخلافات وتحقيق الأمن والاستقرار في المنطقة سيساهم بشكل كبير في القضاء على الإرهاب، وأن الإرهاب يمس كل العالم دون تمييز، وخاصة أن روسيا من الدول التي تمتلك الكثير من الأوراق في حل المشاكل في المنطقة، سواء في العراق أو في سوريا أو في اليمن أو حتى بالتدخل لاستصدار قرار بما يتعلق بليبيا. دكتور سمير راغب، المحلل السياسي والاستراتيجي، نشكرك شكرا جزيلا. يعقد البرلمان الروسي بمجلسيه جلسة مشتركة الجمعة المقبلة